exercice 3, donc le cours il y a les nombres complexes. L'énoncé ديال l'exercice تيقول لنا donc هذا les nombres complexes. الدرس هو les nombres complexes partie 1. D'accord. Donc هذا التمرين ديال les nombres complexes exercice 3 من le cours ديال les nombres complexes partie 1. Donc l'énoncé ديال l'exercice تيقول résoudre dans c'est les équations suivantes. La première équation, il y a de z plus iz bar est égal à 5 moins 4i. Et la deuxième équation, c'est z est égal à 2z bar moins 2 plus 6i. D'accord. Donc, à là où j'avoue là l'exercice. Donc, à la résolution de la deux équations. Donc, c'est. Donc, solution. Donc, à de la première équation. Donc, à l'égalité, soit z appartient à c. Donc, soit z appartient à c, et soit z un nombre complexe. Donc, il existe. D'après la définition, z appartient à c. Il existe un x appartient à R et il existe un y appartient à R tel que z est égal à x plus i fois y. D'accord? Merci. D'abord, on va l'équation diamant. Donc, on a 2z plus i fois z bar est égal à 5 moins 4i. Ce implique 2 fois z here x plus i y, d'accord, plus i fois z bar here x plus i y bar. هنا 5 moins 4 i. Donc هادشي شنو غادي يعطينا نديفلوبيو هاد التعبير هذا. دونك غادي يعطينا 2x plus 2y i fois i, d'accord, plus i fois x plus i y bar et x moins i y d'après la définition est égal à 5 moins 4i, d'accord. Donc هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 2x plus 2y fois i plus نديفلوبيو هادشي هادي هي i fois x moins i fois i fois y اللي هي moins i au carré fois y اللي كتساوينا 5 moins 4i. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ هادشي غادي يعطينا نعملو هنايا ب i. دونك غادي تعطينا 2x plus 2y plus x fois i. مزيان. plus y. علاش هنا plus y؟ باسكو i au carré كتساوي moins 1 moins 1 مع الموان مع الموان 1 هي 1 1 fois y هي y, d'accord, est égal à 5 moins 4i. donc هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك هادشي غادي يعطينا 2x plus y plus 2y plus x fois i est égal 5 moins 4i. درنا واحد لا بروبريتي في الدرس قلنا فيها بانه امتى كيكون عندنا واحد دو نومبر كومبلكس ايغو، امتى كيكون دو نومبر كومبلكس ايغو سي اي سولمون سي الا كان الريال لا بارتي ريال ديال زد كتساوي لا بارتي ريال ديال زد بريم et la partie imaginaire ديال z كتساوي لا بارتي imaginaire ديال z بريم. فين هي لا بارتي ريال ديال z هنايا في هذه الحاله؟ هي 2x plus 1. هادشي غادي يعطينا لا بارتي ريال ديال z هنا في هذه الحاله هي 2x plus 1 plus y. وفين هي لا بارتي ريال ديال
5 moins 4i هي 5. دونك هنايا امتى هذا غادي يكون تيساوي هذا الا كان 2x plus y est égal à 5. وفين هي لا بارتي ايماجينير ديال هذا العدد العقدي هي 2y plus x. وفين هي لا بارتي ايماجينير ديال هذا العدد العقدي هي moins 4. وامتى كيكون هذا كيساوي هذا الا كانوا هادو ايكو. مزيان. دونك دابا باش نحلوا هذا ليكواسيون هادي يكفي اننا نحلوا هذا لو سيستيم. داكوغ. دونك كيفاش غادي نديرو حتى نحلوا هذا لو سيستيم؟ غادي نحلوه سميتو غادي نحلوه بلا كومبينيسيون لينيير بالطريقه ديال لا كومبينيسيون لينيير. دونك هنايا غادي نعتبروا هذه هي 1 وهذه هي 2. داكوغ. دونك هنا الا درنا الا درنا هنايا moins 2 fois 1 plus 2 شنو غادي تاتينا؟ غادي تاتينا هي moins 4x. دونك هنا moins 2 fois 1 يعني نضربو moins 2 هنا و moins 2 هنا يعني غادي تاتينا moins 4x moins 2y plus 1 يعني plus هادي plus هادي moins 2 fois 1 plus 2 هي هادي plus هادي هي moins 2 كضربها في الطرفين هنايا كضربها هنايا في هنايا ومنين كدير moins 2 fois 1 كدير هادي زائد هادي ايتيغال هادي زائد هادي. داكوغ. مزيان. دونك moins 4x moins 2y d'accord plus 2y plus x est égal moins 2 fois 5 هي moins 10 plus 4. دونك هادشي شنو غادي يعطينا moins 2y مع plus 2y غادي تمشي غادي تبقى لنا moins 4x plus x هي moins 3x اللي كتساوي moins 10 moins 4 هي moins 6. دونك امتى كتكون x امتى كتكون moins 3x تساوي moins 6 الا كانت x كتساوي 2. دونك حنا حددنا x y ساهله. دونك نعتبروا هذه 3. دونك غادي نقولوا ليه remplaçant 3 يعني سيستيم كنديروا لا ريزوليسيون ديال واحد لو سيستيم داكشي درنا في التاسعه. دونك remplaçant 3 dans 1 ou là dans 2 اللي يعجبك dans l'équation 1 ou bien dans l'équation 2 et on trouve دونك نعوضو 2 بx في 1 ولا في 2 اللي يعجبك. المهم غادي يخرج لك نفس الجواب. غتعطينا 2 فوا 2 بلس y est égal à 5. مزيان. هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي 4 بلس y est égal à 5. وامتى كتكون 4 بلس y est égal à 5؟ دونك غادي نوعدها من الدرجه الاولى الا كانت y كتساوي 1. دونك فينالمون اشنا هو الحل ديال هاد ليكواسيون هادي؟ هو z est égal شحال 1 عفوا x اللي هو 2 ياك x اللي هو 2 بلس 1 فوا اللي هي i. داكوغ. صافي. دونك هذا هو الحل ديال هاد ليكواسيون هادي. دابا غادي ندوزو لا دوزيام. لا دوزيام قال لي هنا z est égal à 2 fois z bar moins 2 plus 6i. دونك نحلو هاد ليكواسيون هادي. دونك غادي نقول ليه عاود تاني سوا z appartient à c. d'accord. Donc il existe واحد x y appartient à r au carré tel que هنا بحال كتبتي هادي بحال كتبتي هادي بحال داكوغ tel que z est égal à x plus y. داكوغ. من بعد غادي نقول ليه on a z est égal à 2 z bar moins 2 plus 6i implique que z هي x plus y est égal à 2 fois z bar هي x moins y moins 2 plus 6i. مزيان.
دونك هادشي شنو غادي يعطينا بلي هادي هي x plus y est égal نديفلوبيو هادي اللي هي 2x moins 2y moins 2 plus 6y. هادشي كيعطينا بلي نجيبو هادشي لهنايا ونجيبو هاد moins 2 plus 6y لهنايا. داكوغ دونك غادي تعطينا 2 moins 6y est égal à 2x moins 2y fois y moins y moins x. هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 2 moins 6y est égal 2x moins x هي x moins 2y fois y moins y هي شحال؟ هي moins 3y fois y. دونك امتى هذا كيساوي هذا؟ سي اي سولمون سي خص يكون امتى هذا خصو يكون تيساوي هذا؟ فواحد الحالة إلا كان إكس كيساوي جوج وإلا كان موان 3 زيكغيك كتساوي شحال؟ موان 6. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي إكس سي إيكال 2 جات لينا دافونس و إيكغيك شحال غادي تساوي؟ إيكغيك امتى كتكون موان 3 زيكغيك كتساوي موان 6 إلا كانت إيكغيك كتساوي 2. دونك فينالمون la solution de l'équation هذه هو le nombre complexe z qui est égal à 2 plus 2i. Donc ça y est, التمرين الله يوفق.